عيني، بسم الله الرحمن الرحيم، دعاء هو. اي، توفر لنا من شركة بورافون Watch Ultra BD 3 Ultra، من شركة بورافون smart watch. هنا عندك المواصفات مالتها. هنا ال connection، تقوم بالرد على المكالمات واستقبال الرسائل النصية والاستماع للموسيقى، كل ذلك على معصمك. وعندك بال IP ال 67، هذا المنتج يدعم ال IP 67 للماء ويدعم المطر وغسل اليدين، مال ساعة صابونة. هنا عندك القلب، احصل على اشعارات تنبيه عندما يكون معدل ضربات قلبك مرتفع جدا او منخفض جدا، يعني heart attack او غير شيء attack. اي، عندك هنا ال movement، الحركة، سجل حجم تمارينك اليومية، اتبع بدقة التمارين البدنية الشائعة. خاف تروح للقاعة، الشمس تصنطك، لو منا لو منا، المهم كله يبين عندك هنا بالساعة. وتدعم الاتصال، وعندك هاي المزايا همين. هنا عندك الباركود، هنا همين تقدر تضربه ويطلع لك الشركة مال بورافون. هذا هنا عندك متوفر بلونين، اللون البرتقالي السير واللون الاسود. نطقطق ابو الجيس، خلينا نطقطق. هنا عندك made in China. بسم الله الرحمن الرحيم. وين قبله هي صارت؟ هنا نطقطقها ونفتح الساعة نشوفها. هذا الغلاف مالتها، مدري بطاقة التموينية هاي، مدري شنو. اي، هي المهم هنا بيها الباركود اللي يبين لك شلون تربطها على البرنامج مالتها. هنا ساعة ما اعرف اطلع. هنا عندك هاي الساعة مالتك، هي شيء اكيد already تيجي بدون شحن، تخليها على الشحن، على الشاحنة مالتها. براغ استاذي؟ اي طبعا، هاي البراغي مالتها، باوع، بس يراد لك لنكي وتتلوز. هنا عندك هذا البيت مالتها. شحنتها wireless؟ هذا الشاحنة، طبعا الشاحنة wireless مالتها هذا، باوع. كم سيارة يجي بيها؟ بس واحد؟ سير واحد فقط، ما يجي بيها. متوفرة بيه من بيا لون؟ متوفرة باللون البرتقالي واللون الأسود، orange و black.